السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم راح اعلمكم طريقة عزف الخشبة العراقية. ان شاء الله العزف ينول اعجابكم. طبعا الخشبة هاي لاحظوها وياي بيها دقتين. هاي اكو تضوج، هاي تضوجك، هاي تضوجك. شوف شلون تروح تقدر تروحين، تدوس على FX تشوفها اي وحده من ذني، تظل دايس عليها وتروح على الخشبه. شوف بس تدوس عليها دوسه واحده تروح. انت شو راح تسوي؟ من راح تروحها؟ راح تدوس على هاي النغمه. شباب ان شاء الله الفيديو نال اعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك، ترى ما عليه الاشتراك مالتك ما راح يطول اكثر من ثانية، دوس عليها تشترك او اعطينا لايك، ثواني ما راح اصلا تاخذ من وقتك ولا راح فلوس ولا ابوك الله يرحمه، بس اعطينا لايك واشتركوا بالقناة، وشكرا جزيلا لكم.